بسم الله. السلام عليكم خاوتي، مرحبا بكم عندنا في بوتيك نور. زيارتكم تسرنا، اسعار خيالية. رانا حلينا جدد خاوتي في الكوشة قدام بازار السوري، قدام محلات 10,000. اهلا وسهلا ومرحبا بكم، الحانوت حانوتكم خاوتي. خاوتي عندنا الروبه هذه chauve-souris على بعضها كامل خاوتي ب120. عندنا الروبه ثانية هذه منها كرغولي في الداعش ال évasé، هذو كامل ب120 خاوتي. مرحبا بكم خاوتي، راه ال solde داير رايو خاوتي. عندنا ثاني les motifs هذو خاوتي هكذا 80 على بعضهم ثاني خاوتي. عندنا liquette هذه نوميديا خاوتي، هاي فيها 7 couleurs على بعضها خاوتي، راهي solde ب80. عندنا جيلي هذه هاي ب80، la veste هذه خاوتي هاي ب80. وعندنا liquette هذه خاوتي هكذا على بعضها، liquette وال sweat ال cape هذو كامل على بعضهم خاوتي، وحده ب80، زوج ب150. طنبولة الموسم باطل بلاش، سلعة سلعة والسومة فايدة. عندنا ثاني خاوتي سامحوني، عندنا الجيلي هذه خاوتي هكذا ب120 خاوتي، حاجة ما شاء الله متحوفة ثاني la finition فيها les couleurs. عندنا ثاني هكذا الجيلي هذه خاوتي 100,000. عندنا ثاني خاوتي شيميز هذه هكذا خاوتي ب100,000. سوما كوما خاوتي هبال، اسعار خيالية خاوتي في متناول الجميع. اهلا وسهلا ومرحبا بكم خاوتي، والحانوت حانوتكم. عندنا خاوتي ثاني هذه هاي الربع هذه ثاني هكذا خاوتي ب80 ثاني، تجي midi اللي كانت كما شفتوها. مرحبا بكم خاوتي، اهلا وسهلا. رانا حالين في الكوشة قدام بازار السوري، قدام حانوت 10,000 en face حانوت 10,000. ها راه حانوت 10,000 en face لينا. اهلا وسهلا ومرحبا بكم، هاي la boutique تاعنا. مرحبا بكم، زيارتكم تسر.